عنده مضاد. الله اكبر. الله اكبر. ثوار كرناز يستهدفون رتل متوجه الى مدينة كرناز. يا حبيب جنزيرك مو على الهواء الرشاش انت. يا شباب مشاة مغربين يم حيالين ويم كرناز، يم حيالين منتشرين بالاراضي ويم كرناز مشاة مثل النمل. عم نلقطهم تلقيط بالرشاشات يا شباب. دقيقة عمالك، يلا عمالك عمالك. رشاش دوشكا دوشكا. عادل اعطيه، خلينا نشوف شو صار في هون. هاي فيها ناظور، بس شيل لي رشاش عادل. يلا ها بدي اشوف انا الناظور. شوفها بعد عني. عمالك عمالك بس خليني اشوفهم. اي اي عمالك عمالك بس خليه بعيد عن محمود. دقيقة يا شباب، ليكوا وينهم؟ وينهم شو؟ ليك تعال تفرج، تعال افرجيك عاملين متاري بالاراضي، بلا بس عشان تشوفون. تعال تعال تفرج، طلع طلع على الكاميرا. ليكن على الاراضي مبين روسهم. الله اكبر. ايه بعد الشجرة، بعد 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 الشجرة. وينهم؟ ليكن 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 على بالاراضي منبطحين. طلع هدول هون هدول، طلع هدوك. ايه ايه قدامنا عم يزحفوا زحف، عم يزحفوا زحف. يلا عطوها عطوهم عطوهم. الله اكبر الله اكبر. ثوار كرناز الابطال يستهدفون الرتل المتوجه الى مدينة كرناز. الله اكبر. بعد شوي بعد شوي لقلك. والله واحد واحد. يلا يلا. لا مو هيك مو هيك، طول بالك محمود، خليه بعيد عليك محمود. محمود شيل الجنزير، شيل جنزيرك، شيلوا الجنزير يا شباب، لا تشربكوا ببعض. الله اكبر يا شباب، منبطحين عم يزحفوا زحف. تعال ليش افرجيك، تعال بعد شوي عاد يشيل الرشاش. تعال تفرج، دير بالك ما الناس. تعالوا تفرج، ليكن ليكن بسرعة بسرعة، اعطيهم اعطيهم، وقف احيانا، اعطيهم اعطيهم اعطيهم. الله اكبر. اعطيه اعطيه. الى مدينة كرناز. بعده هيك، بعده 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 هيك، بعده هيك. الله اكبر. حرام رشاشك بتعطله هيك. عم يركب عم يركب عم يركب لانه الجنزير ما هو بهواه. ساعد. الله اكبر الله اكبر. عم يا شباب عم يزحف زحف، عم يقطع حيلهم شوي، يزحفوا شوي. عم يزحف زحف. وينه وينه؟ بس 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 جاي فرد. تعال تفضل تعال. ليك وينهم؟ ليك ليك وينهم؟ عم يزحف زحف بالاراضي. طلع وين مبطوحين. شفتون؟ قرب راسك قرب راسك. الرشاش اللي على السطح كله ما يعوز حرام. فيديو بس فيديو. تعال تعال تفرج، تعال ليكم ليكم. ما مشيت. رشاش خلي يا شباب. شايفهم مبطوحين بالاراضي. ليك تفرج تفرج. والله ما مشيت يا اخوي. دقيقة دقيقة عند آخر شيء. ليك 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 خال. عند البرميل، عند البرميل بوحدة، عند البرميل. لك ليك وينهم، ليك وينهم يا الله. محمود احمد يا احمد انا شايفهم مظبوط. مسك الكاميرا شوي. شو؟ مسك الكاميرا لقل لك فيهم. انا دقت محلهم مظبوط. الله اكبر. الله بعد. الله اكبر والعزة لله. الله اكبر. الله اكبر. ثورة ثورة ثورة. الله اكبر. قصف قصف على قرية الجلمة، قصف على قرية الجلمة. الله اكبر الله اكبر والعزة لله. الله اكبر. ما تعال تعال بس لفرجيك اياهم على المنصة. شفتهم بس مفتحين على الاراضي. شفتهم شفتهم مفتوحين، شفتهم بعيد. خلي طيب عم تضرب تضرب هيك بالحيط، ما عاد فينا ما عاد فينا، عم تضرب بالحيط ما عاد فينا. نعم شريط خلص. الله اكبر الله اكبر الله اكبر. عبي احمد عبي. لا ما بيشتغل. يا احمد. ايه؟ تعالوا شوفونا على المضبوط. دقيقة دقيقة بس نعبي بسرعة، بس تعالوا شوفوا. صور هون. ليكن ليكن. صورني وجيب لي انا. واقفين قاعدين نشوف. تعال تعال طلع طلع، حط راسك على راسي، تعال تعال. ليك ليك ليكم نص الشاشة، ليك مبطوحين على الارض. بعد شوي. شفتهم؟ بعد شوي خلينا نشوف. والله ما مبين من ضوء. بعد شوي مبين. يا اخي مبينين، ليك واضح واضح، ليك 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 نص الشاشة، شايفهم؟ ليك على اساس مبطحين الارض. لك ليكم ليكم بالارض. إيه، في دبابة حواليهم ولا كلهم؟ لا لا، مشاة مشاة. وين صار عرصات؟ باي مكان؟ ليكم ليك بين اخر شجرتين المغرب، اخر شجرتين، بين اخر شجرتين طلع. إيه، هذول عادي مبطحين. ايوه ايوه شفتون؟ بين اخر شجرتين يا احمد. ايه؟ تعال انبطح وحط الرشاش على الارض واتكل على الله، بتلقطهم واحد واحد. الله اكبر، الله اكبر والعزة لله. باذن الله بتلقطهم كلهم. بين الزرتين، بين الزرتين تضرب. بين شجرتين غربيات، بس طلع عليهم مبينين بالحنطة على الارض، روس هيك مبينة. شفتون؟ يا اخي والله واضحين، ليكن طلع بين الشجرتين هدول. استنى شوي يا اخوي، شوف بس طولوا. بس طلع بارودة بلا ما بتنفع. ها؟ وفر رغيتك، بارودة ما بتنفع. وين صار؟ وين صار؟ تعال شوف، طلع بين اخر شجرتين. قناصة.